السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من formation Excel pour les débutants، الناس اللي يلاه مبتدئين. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا l'enregistrement، كيفاش ملي نساليو la saisie ديالنا في l'Excel والخدمة ديالنا كيفاش نسوفغارديوها، حيت الا سدينا l'Excel sans sauvegarde غادي يمشيو لينا les données ديالنا. نشوفوا كيفاش نامبريميو واحد الورقة ونشوفوا les feuilles، يعني Excel نشوفوا la fonctionnalité ديال ال feuille. دابا نشوفوا l'enregistrement. ملي كنسالي مثلا l'Excel ديالي، كنسالي la saisie ديالي و les calculs ديالي وداكشي كامل كنساليه، خصني ندير la sauvegarde، خصني نسوفغاردي داك الخدمة ديالي. باش نسوفغارديها كنجي هنا لهاد l'icône صغيرة هنايا، ولا كنجي هنا fichier، لكن هاد l'icône هنا كتجي ال fichier enregistrer، كندير parcourir، كنختار ال dossier اللي غندير فيه la sauvegarde ديالي، مثلا هاد ال dossier Excel، وهنا كندير le nom ديال هذاك ال classeur ديالي ديال l'Excel، مثلا TP travaux pratiques TP 1 نسوفغاردي، ندير enregistrer. دابا الخدمة ديالي تسوفغاردات. une fois نبقى نخدم نسالي الخدمة ديالي، نكليكي غير على هاد ال bouton غتسوفغاردا automatiquement. هاد l'étape اللي شفتو قبل ديال نختار ال dossier وداكشي كديرها المرة الاولى، من بعد كتولي دير غير كليكي غير على هاد ال bouton كيدير enregistrement. شوفوا دابا l'impression، مثلا عندي ساليت الخدمة ديالي خصني ندير l'impression، بغيت نطبع هاد الطابلو مثلا. كاينين بزاف les méthodes ديال l'impression، مثلا كنامبريمي aléatoire، يعني غير غنجي نامبريمي ديك الصفحة ديالي. قبل خصني نسيليكسيوني نقول l'Excel انت دير ليا هاد mise en forme une page كاملة، هاد الخدمة اللي خدام انا دير ليا une page كاملة. كنجي هنا mise en page، كنجي هاد largeur نقول une page، كياخد ليا une page صافي. وكنجي كنكليكي على هاد ال bouton ديال l'impression هنا fichier imprimer، هنا غيدير ليا ها كيفاش غيخرج l'Excel ديالي، يخرج في هاد la forme، donc ما غيبانش مزيان. après راه انت غدير، انت تخدم الطابلو ديالك راه غدير واحد ال forme اللي هي كبيرة. نرجعوا لل texte، نرجعوا لل classeur ديالنا في l'Excel. مثلا بغيت نامبريمي غير هاد la partie، بغيت نامبريميها في l'Excel، كنسيليكسيونيها بحال هكا، كنجي هنا mise en page zone d'impression définir. دابا فاش غيدير l'impression غيامبريمي ليا غير هاد البلاصة. ماني غنجي هنا fichier imprimer، شتي هنا عطاني غير هاد سميتو، غير هاديك la partie اللي سيليكسيونيت ليه انا. نقدر مثلا نتحكم فيها واش نديرها الوسط لتحت، كنجي هنا كناكتيفي هاد les marges هنا، نقدر نجليسيها نكحزها مثلا نجيبها في الوسط، نقدر نجرها مثلا من هنا نجيبها الوسط على حسب انا فين بغيت. après كنلونسي l'impression ديالي. دابا نشوفو les feuilles. واحد النقطة اللي ما ذكرتهاش في الاول في les basiques ديال l'Excel، انه l'Excel هو عبارة على واحد ال classeur وسط منو les feuilles، بحال classeur عادي اللي كنخدمو به عادي، وسط منو بزاف ديال les feuilles. هاد الخدمة دابا فين خدام انا راه classeur وسط منو les feuilles. les feuilles هما هادو اللي كاينين هنا لتحت، هما هادو اللي كاينين هنا لتحت، feuille 1 feuille 2 feuille 3. نقدر نزيد بزاف les feuilles شحال ما بغيت على حسب، وكل feuille نقدر ندير فيها des tableaux نسيدي فيها بوحدها، وغتكون وسط من هذاك ال classeur. كنجي مثلا نغونوميها، كندوبل كليكي هنا، نجي مثلا F 2 مثلا feuille 2، انا عندي feuille tableau feuille 2، نقدر نسمي بزاف ديال les tableaux. وقدر مثلا في l'Excel نقدر مثلا les données عندي هنا ونقدر نامبليمونطيهم هنايا، نخدم بهم في هاد ال feuille، نقدر نخدم فيهم في هاد ال feuille، نقدر نخدم فيهم في هاد ال feuille. نقدر مثلا بلا ما نكوبيهم نقدر غير نعيط ليهم نقول لهم مثلا ندير لي واحد ال calcul من هاد ال feuille، حيت انا عندي كاملين دوك les feuilles وسط من هذاك ال classeur. كانت هذه هي نهاية ديال الحلقة الخامسة. نتمنى تكونوا كنديروا حلقات اللي هما بساط وسراع باش بنادم ما يملش ويكون دغيا يستوعب الحاجة. واهم حاجة شنو هي؟ هو ال pratique. pratique الا ما براتيكيتيش راه ما غتعلمش. راه واخا مثلا غتفرج في هذا الفيديو راه ما غاديش تتعلم بحال الا درتي la pratique. الا درتي la pratique كتعلم، كاين شي حوايج كتعلمهم غير بال pratique. مثلا نحتاج حاجة احتاجيتها اليوم، غادي نمشي نقلب عليها، غادي نلقى كيفاش كيديروا ليها وغادي نخدمها وغادي نتعلمها وغتدخل ليا راسي. اما لا غير شفتي راه ما غتلصق. وديما حتى كنغلطوا ولا تنحتاجوا لحاجة عاد كتلصق لينا في الراس مزيان. نتمنى نكون عند حسن ظنكم و نتلاقاو ان شاء الله في حلقات قادمه. شكرا جزيلا والى اللقاء. Subscribe و like. شكرا جزيلا.